السلام، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ مرحبا بكم في قناة المغربية لتعليم اللهجة المغربية. درس اليوم حوار باللهجة المغربية في مطعم، درس بسيط وسهل. نبداو على بركة الله. عادل: السلام، واش نقدر نجلس هنا؟ النادل: مرحبا سيدي، تفضل. عادل: جيب لي واحد café la crème عافاك. السلام، واش نقدر نجلس هنا؟ مرحبا سيدي، تفضل. جيب لي واحد café crème la crème من عافاك. السلام، واش نقدر نجلس هنا؟ مرحبا سيدي، تفضل. جيب لي واحد café crème عافاك. café la crème، واش بغيتيه نص نص ولا كحل؟ لا، بغيتو خفيف شويه. النادل: مزيان، شي حاجه اخرى؟ النادل: café la crème، واش بغيتيه نص نص ولا كحل؟ لا، بغيتو خفيف شويه. مزيان، شي حاجه اخرى؟ مزيان، شي حاجه اخرى؟ عادل: ايوا زيد ليا واحد كرواسون. النادل: حاضر، شي دقيقه ويجي الطلب. ايوا زيد ليا واحد كرواسون. حاضر، شي دقيقه ويجي الطلب. شكرا خويا، بالصحه والراحه. عادل: شكرا خويا. النادل: بالصحه والراحه. شكرا خويا، بالصحه والراحه. اشترك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد، ما تنساش تعمل subscribe. شكرا.